أهلا بيكم في بيبرس أكاديمي. النهاردة هنتعلم حاجة جديدة. يلا بينا. عندي ملفين موجودين على ملفاتي في جوجل درايف، كل ملف لوحده، وانا مشاير الملف الرئيسي اللي هو فيه سكرينه ده. بس كل الحكايه ان هو الراجل بيحط رقم القومي بتاعه، يظهر له البيانات اللي هي موجوده في ماستر داتا في ملف تاني بدون ما يكون عنده الماستر داتا بتاعتي، او يقدر يشوف البيانات اللي موجوده، يشوف الرقم القومي بتاعه بس. زي كده هو طبعا هيحط الرقم القومي بتاعه هنا، هيظهر على طول الاسم والايميل والباسورد بتاع الرقم القومي ده. طيب السكرينه دي هي الوحيده اللي انا مشيرها للناس ان هم يقدروا يشوفوا الرابط دوت، يقدر يتحكم في اي حاجه، ما يقدرش غير ان هو يحط رقم القومي عشان يظهر بياناته هو بس. تعال بقول لك نعملها ازاي. طبعا انت عارف لو احنا عندنا ملفين زي دول ومحتاجين نطلع بيانات من ملف التاني على الجهاز الكمبيوتر، ده سهل جدا. مجرد ما احنا بنفتح الملفين وبنبتدي نعمل المعادله على الملفين دول، ان احنا عايزين نطلع الاسم بناء على معادلة اكس لوك اب، ان هو يشوف اللوك اب فاليو هنا ويروح نفتح الملف التاني بكل سهولة، ندور على لوك اب اري. هيدور فين؟ هيدور في السي، لان دي اللي فيها الرقم القومي. طيب الريتيرن اري انا محتاج ايه؟ محتاج الاسم، اختار العمود البي كله، وبعد كده لو ملقاش يديني فاضي، الشرط بتاعنا يكون exact match، يكون بالظبط الرقم القومي. خلاص كده انا مجرد ما عملت المعادله وجيت هنا خدت الرقم القومي لاي حد من اللي موجود وحطيته في الخانه بتاعته اللي موجوده عندنا، هتلاقيه ظهر معايا البيانات على طول. ودي بسهوله لان الملفين الاثنين موجودين على الكمبيوتر عندي. زي ما قلنا من شويه ان انت عايز دلوقتي الملفين دول يكونوا موجودين على جوجل درايف، وتشير الملف اللي فيه السكرين ده بس بدون الماستر داتا، عشان ما حدش يعرف ايميلات وباسوردات من ناس زمايله. هنروح على جوجل درايف، ده جوجل درايف، هخش هنا على جديد ونعمل تحميل ملف ونحمل الملفين بتوعنا اللي بيحمل هنا اهو. مجرد ما تحمل ملفين لازم نعمل الخطوات دي. اول حاجه هنفتح مثلا اللي هو سكرين، هيبقى فتح، هنفتح بحاجه اسمها جدول بيانات اللي هو جوجل شيت، اللي هي الايقونه بتاعته بالمنظر ده. مجرد ما يفتح هنا لازم بعد ما نرفع الملف ويبقى صيغته اللي هي صيغه الاكسل العاديه، لازم نحولها لجوجل شيت، عشان في ادوات وحاجات بتظهر معانا واستخدامات ما نعرفش نستخدمها غير لما نحول الملف لجوجل شيت مش اكسل عادي. طب ده هنحوله ازاي؟ هنخش هنا على ملف ونقول له الحفظ بتنسيق جدول بيانات جوجل. مجرد ما انا ضغطت على الخاصيه دي هتلاقيه راح فاتح لي رابط جديد بالملف، وبقى ايه شكله متغير، وشال علامه الاكسل من جنبها وبقى جوجل شيت. وهتلاقي كمان هنا ظهر معايا قائمه اسمها الاضافات، بقدر احط فيها اكواد وحاجات جميله جدا نقدر نستخدمها، زائد هتنفعنا في المعادله اللي احنا هنعملها دلوقتي. لو احنا فتحنا الاكسل العادي مش هتلاقي قائمه الاضافات دي موجوده. خلاص كده انا مش محتاج الاكسل العادي، بقفله وباجي هنا اعمل نفس الكلام في الماستر داتا، فتح باستخدام جدول بيانات جوجل شيت. وطبعا مجرد ما يفتح هخش على ملف واعمل الحفظ بتنسيق جوجل شيت، هيفتح بنفس الطريقه اللي عملناها من شويه في سكرين. وهقفل بقى الملف الاكسل ده. ممكن اجي هنا كده في الفولدر بتاعي واجي على الحاجات اللي هي الاكسل دي واحذفها عشان ما تلخبطنيش. الهدف بتاعي ان انا اشير الملف اللي فيه سكرين ده بس بدون الماستر داتا، عشان ما حدش يشوف الماستر داتا اللي موجوده عندي سواء ايميلات او باسورد من الناس اللي هبعت له. كل واحد مجرد انه يحط رقمه القومي يشوف بياناته هو بس. يلا نكمل. هنعملها ازاي؟ نخش طبعا هنا على الاسم ونكتب المعادله اللي احنا عملناها عادي، اكس لوك اب هناك العاديه. هيبحث عن ايه؟ هنقول له ابحث عن الخليه دي 9. طيب نيجي هنا بقى لنطاق البحث. هو المفروض هيدور فين؟ انا في هيدور في الملف الثاني. طب الملف الثاني انا كنت على الكمبيوتر بخش عليه اختار السي على طول او اي عمود وبيبقى الاختيار سهل. هنا اعمل ايه؟ هنا نستخدم المعادله الجميله دي اسمها امبورت رينج. امبورت رينج هنا بيديني مساحه ان انا احط ان هو اليو ار ال بتاع الملف الثاني وسلسله النطاق اللي انا هدور فيه فين، فاعمل له علامه تنصيص واجي هنا على الماستر داتا اخد اليو ار ال بتاعي لحد اديت واخده كوبي، وباجي هنا اقوم جاي احطه في مين علامتين تنصيص. خلاص كده انا خلصت اول حاجه المعادله عايزاه واليو ار ال بتاعها. سلسله النطاق انا كده دلوقتي عايز
العمود اللي فيه الرقم القومي اللي هيدور فيه على الرقم القومي اللي انا هكتبه، فهو هنا السي. طب انا هفهمه ازاي؟ طبعا هنا الشيت بتاعي اسمه ماستر، فانا هرجع تاني هناك واقول له علامه تنصيص، واقول له اكتب كلمه ماستر وعلامه تعجب، وبعد كده اقول له السي نقطتين، السي العمود السي كله، واعمل علامه تنصيص كمان واقفل المعادله. وكده انا خلصت اول حاجه في الامبورت رينج، اللي هو هيدور على الرقم القومي فين؟ في العمود اللي فيه السي. نفس الكلام، طب هو لما يدور على الرقم القومي ويلاقي ايه؟ هيجيب لي ايه البيان؟ انا محتاج هنا البيان الاسم، انا واقف على الاسم، فهاخد نفس المعادله بالظبط وهعدل بس السي بتاعي للبيان اللي انا محتاجه يجيبه لي، اللي هو الاسم، وده موجود في عمود بي. فانا هاجي هنا كده في المعادله بدل السي دي هخليها عمود بي. خلاص كده انا حطيت له هيبص على ايه وهيبص عليه فين ويجيب لي ايه. بعد كده هاجي في القيمه اللي هي المفقوده هعمل علامتين تنصيص ان هو يديني فاضي مثلا، او اكتب اي كلمه انا محتاجها، وبعد كده الزيرو اللي هو اكزاكت ماتش، انا عايز نفس المعادله بالظبط، واقفل المعادله بتاعتي. ممكن اجي في علامتين تنصيص واكتب كلمه غير موجود مثلا بس، واعمل انتر. انا مجرد ما عملت كده هو جاب لي هنا رساله بتقول لي السماح بالدخول. ايه السماح بالدخول؟ السماح بالدخول دي اللي بيحتاجها معادله امبورت رينج اللي انا عملتها دلوقتي. هو بيعملها مره واحده ان هو عايز الاو اكسس ان هو يخش على رابط تاني على جوجل درايف، وبعد كده خلاص مش بيحتاجها تاني. فانا مجرد ما بديله السماح بالدخول خلاص كده هو ايه؟ قال لي المعادله اشتغلت وقال لي غير موجود لان انا مش كاتب اي رقم قومي. فانا هاجي هنا هاخد اي رقم قومي عندي وابتدي اضيف الرقم القومي هتلاقيه ظهر معايا الاسم بتاع الرقم القومي ده. نفس الكلام هاخد المعادله واكررها على البيان اللي تحتيه، بس طبعا انا هرجع هنا بدي 9، والبيان اللي هو هيجيبه لي انا عايز هنا الايميل ده في انهي عمود؟ في الدي. فاجي اغير البي ديت تخليها دي، واعمل دي برضو، وهيبقى بنفس الطريقه، واعمل انتر هتلاقيه جاب لي الايميل بتاعه. عايز الباسورد برضو نفس الكلام، هرجع الدي ل9 تاني، واشوف الباسورد ده في انهي عمود، فهيطلع معايا في عمود الاي. هاجي هنا كده هختار عمود الاي واعمل له انتر، وبكده اكون جبت البيانات كلها من ملف تاني على جوجل درايف بدون ما ابعت الملفين للناس اللي هيشتغلوا على الملف ويكون البيانات الماستر داتا محميه ما فيهاش اي مشاكل عندي. مجرد ما خلصت كده انا بقدر ابعت الملف لاي حد، لان ايه؟ هو مش هيقدر يشوف غير اي بيانات غير لما يكتب الرقم القومي، زائد ان الماستر داتا هو ما عندوش اي معلومه عنده لان البيان مش مبعوث اصلا. طيب انا مجرد هعمل مشاركه ازاي للملف قبل ما نعمل مشاركه لازم تعمل كام حاجه كده بسيطه. اول حاجه ان هو ما ينفعش يعدل في المعادلات اللي موجوده دي. ليه؟ لان انا دلوقتي مجرد ما انا تعبت وعملت ملفين وبعته له لو هو المعادلات دي مفتوحه هيقدر يعدل فيها يضرب الملف. فانا اعمل ايه؟ اقفل الحاجات دي. اقفلها منين؟ اخش على قائمه البيانات والاقي هنا حاجه اسمها حمايه الاوراق. حمايه الاوراق ديت هضيف نطاق اللي هو يتقفل بتاعه، اللي هو نطاق الثلاث خلايا دول. بعد ما اعلم عليهم بعمل هنا ضبط الاذونات، هيفتح لي الجدول ده بيقول لي ايه؟ التأكيد امكانيه تعديل هذا النطاق. هقول له ايه؟ انا بس اللي اقدر اعدل في الحته دي، واقول له تمام. مجرد ما انا عملت الحته دي وبقى هنا خلاص موجود في البيانات او النطاقات المحفوظه ان الثلاث خلايا دول هو ما ينفعش يعدل فيهم، هيظهر عنده مقفول. كل ما يجي يضغط على اي حاجه فيهم يقول له لا انت مش تقدر تعدل في البيانات دي. طيب نعمل مشاركه بقى؟ لا، نعمل حته كمان. دلوقتي هو لو كتب رقم قومي غلط هيقول له مش موجود، لان الرقم القومي ده ما لهوش في الماستر داتا بتاعتنا. طيب هو لو كتب الرقم القومي صح بس ناقص رقم او زايد رقم، المفروض نعرفه ننبهه ان الرقم ماشي ما فيش مشكله فيه مظبوط، بس خلي بالك ان الرقم ده زايد رقم او ناقص نقم. نعملها ازاي؟ هنيجي هنا نقول له مثلا المعادله هنا اسمها لين، طبعا كلنا عارفينها، واحدد على المكان اللي فيه الرقم القومي، فهيقول لي ان العدد اللي موجود 14. طيب ايه اللي هنعمله بعد كده؟ هنزود حاجه بسيطه جدا في المعادله هنا. هنيجي قبل الاكس لوك اب ديت ونزود معادله اف، معادله بسيطه خالص، ونقول له ان المكان اللي هو الاي 9 بيساوي 14. ايه اللي هيعمل؟ ايه اللي هيحصل؟ اعمل المعادله ديت وهات النتيجه. طيب لو مش بيساوي القيمه غلط اكتب ما بين علامتين التنصيص ان الرقم القومي غير صحيح، واعمل. خلاص كده انا خلصت، بعمل انتر.
مجرد ما عملت انتر، لو انا جيت هنا وشلت رقم من دول وبقى كده، فهيتكلم ان الرقم هنا القومي غير صحيح لان العدد بتاعه 13 مش 14. ممكن يضيف رقم كمان زيادة فيبقى عارف برضو ان الرقم قومي غير صحيح، لازم يكتب العدد مظبوط عشان يظهر له بيانات. خلاص كده تمام، انا كده تمام ظبطت البيانات بتاعتي بقت تظهر في من الماستر داتا بدون ما ابعت له الماستر داتا. بقى عندي كنترول ان ما يلعبش في المعادلات ديت، ما يكتبش رقم قومي اقل من 14 رقم. فاقدر بكده اعمل مشاركه، باجي هنا اعمل مشاركه للرابط، هتلاقي هنا في حاجه اسمها وصول عام، فبقول له اي شخص لديه الرابط. دي ما عنديش مشكله فيها، مجرد ما بعدل ديت تام وباخد الرابط دوت وببعته لاي حد، هو بيفتحه على جوجل درايف بتاعه، فبيفتح الملف ده زي ما هو مبين قدامنا كده، وهيكتب الرقم القومي بتاعه، هيظهر البيان. اما كتبش الرقم القومي هيبقى كله غير موجود بالنسبه له، وفي نفس الوقت انا كده حميت الماستر داتا بتاعتي، محدش عارف ايميلات وباسوردات الناس التانية. ليه؟ لان هو اصلا ما عندوش الملف اللي فيه الماستر داتا وفيه قدامه السكرينه بس. ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب، واشوفك في الفيديو الجاي